Salam حبابي حباباتي, j'espère que vous allez bien. Pardon. نطلعوا بالشحن نهضر معاك في الحوايج. كيف كاروش القهوة دابور. سلام بلال, سلام سيف. دوك تقولوا لي ديما مداير محرمه فولاغ ولا مداير بوندانا باسكو عندي لي شفو بلون طلع لي اي جي اشتي لا تانتور. مالي سلام سفير. المهم الشعر الابيض طلع لي اي دونك او فيت جو سي با اسكو نصبغو ولا ندير له شي با ندير واحد الوصفه تغطي هذاك لي شفو بلون sans que je fasse la teinture. Parce que plus que tu fais la teinture, plus الشعر الابيض هذاك يطلع. انا بداني انا جات سلام اختي دوك راجع لك مع لي ميساج تاعك. انا بداني من 22 ans. 22 ans j'ai commencé à faire comment dire l'image. الوقت هذاك في الوقت تاعي خرجوا l'image. Donc j'ai commencé à faire l'image. من الوقت هذاك بداني الشيب هذاك لي شفو بلون بداني يخرج لي. دونك انا كرهت من الصبغه هذيك صافي لونطون اي ميم طون الشعر تاعي عاد يطيح لي شويه دوك راجع لكم شويه من لا تنتور شويه من الدواء اللي قاعده نشرب فيه. دونك انا قاعده نخمم اسكو نصبغو اسكو نحوسلو كاش غوسات يعني تغطي هذاك الشعر هذاك sans utiliser les teintures et tout ça parce que كرهت من لي teintures. فوالا شعري عادي تو سي الميم بروبليم كيما شعري اكحل نصبغو اكحل انا une semaine après ينبتوا لي لي غاسين. دونك j'en ai marre. ميمو سلام, كاسليم سلام. حندير معاك الميناج في الكوزينه روتين تاع لا كويزين. سي بور سا قلت نتكلم معاك نقارو ونشرب قهوه باش جو كومونس et j'explique c'est quoi le but تاعي pourquoi je veux faire ça. en fait انا نقول لكم الصح يعني انا عدت مريضه يعني. منير سلام. منير تحكي مقدرك ولا نبلوكيك؟ عادي ما بقيتش نكسر راسي مع لي جون كيما هاك. دونك لا اله الا الله محمد رسول الله. ربي يفكرنا في الشهاده ان شاء الله. دونك كاين نساء ils sont malades comme moi وعاد الميناج يجيهم ثقيل بزاف يتو. موا قريت واحد ليفر ايتو دونك الليفر هذاك ما كملتوش. سحر التنظيم هو اسمه وما كملتوش هو طويل بزاف يعني ان جلوبال. ياسمينة سلام حبيبتي صافا. دونك نكسبليكي لكم شويه على الليفر هذاك واش قاعد يقول دوك تشوفوا واش قاعده ندير انا باش تفهموني. نبدا معاكم بشويه من الكوزينه ابخي شاك جور ندير ان شامبر ندير حاجه باش تفهموني البنات اللي عاد عندهم شويه صعوبات في المشاكل هذه تاع الميناج.
ما نهضرش عليكم الكل باسكو كاينين واحد مراديتو دونك لا غالب عاد يجي ميساج كيما انا عاد يجي ميناج اوف سي ديور كوا. انا لقيت نوضت صباحيتو شربت قهوه وشربت الدواء تاعي وسترقدت ما نوضش. دونك هذا وين نوضيتو نشرب القهوه هادي شربت 3 قهوات وتكيفت 4 قهوات باش جيت درت حليت لايف هذا باش نهضر معاك سينو شباب الدواء هذاك يغلبني بزاف فيتو وعدت ما نقدرش لا غير سي كوم سا مريضه لا غير بالي حاب يضحك على المرض تاع ربي يضحك لا حاب يقول حاجه اخرى ما يهمنيش. هذا المهم نفهم البنات ولا سيتو. سكس بلوكي هيا بديت تهبلوني في اللايف تاعي. كاينه حاجه اسمها بلوكي واحد يكسر لي راسي مبلوكيه بلا ما نضل نتمسخر معاه. با نبداو يدو باش نفهم. با ولادي شوفوا واش دايرين شي باسكو تشوفوا ولا تشوفوني بيان. خلاو لي كسكسي تاع البارح با الكسكسي هذا نحطو في البالكون جو بي دوني او بيجون. باسكو كاين ضو مليح ولا دايوش باسكو فطروا الصباح. هذا الغسيل البنات اللي درتو هذاك حطيته هنا سوغ لا طابل باش كل يوم الصباح والعشيه ندير منه في عينيا الزيت هذاك باش ينبت لي سيل البنات فهمتوا سي با يعني ماسكارا ولا حاجه جوست باش نبت لكم لي سيل. دونك انا نحطو لهنايا باش ما ننساش كوم سا tous les jours je fais. واللي حاب يهضر على الدخان يهضر جو مفهوم باسكو جو نفوت بلاتي وانا فراسي نتكيف سا ريغارد بيرسون. هذا الكاطو نحطو لهنا هذا صحن تاع الكوبين تاعي ابخي جو رون. دونك نفهمكم البيت تاعي واش حابه ندير. بون هذا صحن باغ اكزومبل انا تاع بلاستيك انا ما بقاوش عندي الدراري صغار باش يكسروا الصحونه دونك نطيشو سا سا ريان. فوالا هادي تاع الكوبي تاعي بخي نرجعو لها. انا عندي لافيسيل بزاف سي بور سا المشكل تاعي عاد تغلبني لافيسيل. دونك هذا صحن جوني با بزاف عندي صحونه بزاف هاني كوبي. انا ما عنديش صحونه كيما هاك صغار بزاف يتو جو لو غارد سويلا هذا نقرديه رايح لي شاع البارح. نقرب تفهموني واش قاعده ندير ماشي بزاف خص شويه. بون هذا تاع القط هذا ليسيل تاعو دونك هادي 500 مليل. بون هادي بون نسحقها بوغ فيغ دي ماسك. خبي الماس وهذا الكبير جون با ديالهم هادي سا سا ريان ديتو هذا نسحق
هذا ما نحقوش، هذا pour faire des masques. Donc poubelle، هذا poubelle. Voilà, كاع انا تقولي لي بوركوا طيش في لي فورشيت وهذيك الحوايج باسكو عندي دوز انصومبل، عندي دو سيرفيس لي هذاك دونك نجبدهم ونحي هذا الشيكو. تقولي لي بوركوا جو جيت لي فيغ هذوما تاع الكومبين كي نروح الكومبين، دونك لي فيغ تكسروا لي، دونك جو في جامي اشتي دي فيغ سي ما نطيشهمش، دونك نطيشهم ابخي نبعث ولي يشري لي دي فيغ اخرين. مسحونة جو بلو هذا صاير هاي كوبيل. جوست الحوايج اللي نسحقها نزيدو، الحوايج اللي ما نسحقهمش عين نطيشهم. بون هادي جبتها فونتوس من المغرب ايتو مي elle fait rien du tout, ça sert à rien du tout. Donc voilà, نغسل لا بيسة تاعي. السحونة جو تيان بوكو السحونة هادوما. هذا صحن وهذا كبير يعني واش ندير بيه في بوكو دو فيسيل بوغ ريان تسهل كيف جو غارد جوست نيسيسير واش نسحق سي تو سينون جو في با مون سورتير. عندي قلت لكم دي سيرفيس اخرين نجبدهم جوست هيا اوب جبال. هذوك كاع اللي طيحت فيها، كاع اللي طيحت نزلو فيها، دونك سا سار ريان دو تو يطيحوا ليا. كاسكو جو في انا ما درتش لا بيساله ولا درتها. دونك هادم عندي 4 هادوما عندي 4 منهم، ما عنديش لي بون اخرين، دونك جو في الكاردي اون اتوندون جوسكا نشري وحيد اخرين ولا سي بون بور موا سا سوفي. باسكو بلوس سورتيت عندك لا فيسيل plus tu vas pas t'en sortir. يعني نبدا معاكم بشويه باش تفهموا سي كوا الليفغ هذاك واش حاب يقول. باسكو بلوس عندك القش دوك نفهمك كي روح القش نفهمك. تقولي لي الماء تبدلي بيه وما نعرفش هو انا القصير تاعي توا في فاسي دونك انا ما نعرفش نحط الكيفات و جو سي با كوا جو سي با فيغ سا باسكو احنا عندنا الماء ما يروحش حيت يطلع نهار حتى نجي تو حنايا في الماء كيما هكا ما يروحش.
قرديت هاد من لي كويير لي فيه باسكو مازالت ما عنديش لي كويير اخرين. سي عندي في السيرفيس هذاك فوقاش لي كارطاير. دونك عندي هادوما كيسان هادوما تاع التاي، واحد ما يشرب فيهم فوالا ساعين نيتو. دونك طيشهم الكل ساعين نيتو نقردي فوالا. يعني بلوس نقصي الميناج بلوس نقصي لافيسيل، باسكو انا ما نقولكمش طيشوا لافيسيل تاعكم، انا ما عنديش اوتيليتي بهم، ما نشرب بجوتي يعني نشربو في كاس كيما هكا، نشربو في كيما هكا. دونك سا سا ريان ديتو نشري هادوما بوغ رومبليغ البلاكار تاعي، سا سا ريان ديتو. دونك بوبال عليه. شفتو البلاصه بقات فارغه. نحط فيها حوايج اخرين. انا نشري البرودوي هذا تاع لي فيتر وميم طون فيه الخل ينيطوي مليح. راك تعرف الخل يعني ينحي الريحه اللي مش مليحه يعني، وسانيتوا سي كوم لا الكل. هادوما نهضر مع الناس مساكن اللي ما يقدروش والله الحيض يكونوا يغلبهم الميناجيتو، باسكو بروبليم فينا حنايا، باسكو نبغيو بزاف لافيسيل. كل عام نشريو لافيسيل، كل نشريو لافيسيل. باغ حنا عندنا عاده اللي تاع رمضانيتو خاصنا نشريو لافيسيل. جو فوا با ليتيليتي اختي عندك لافيسيل وتروحي تشري لافيسيل داكوغ سي سا ريان دي تو. هذا تاع البيتزا. عبالك ينحي الميكروب كل ينحيه. بون البنات حبيت نقولكم حاجه. انا بعثت ولدي يشري لي كابسول تاع الكافي، دونك شرا لي هاد المكباريتو غلط والتيكيت كاس الى بيردو. كاينه وحده في كرونوم تاني انا بزوان ولا حاجه نعطيها لها غاتوي، دونك سي بور صا حطيتو هنايا في الصاك، يعني وحده تحطيتو نعطيو لها فوالا. دونك البرمه تاع الكرسي نخليها البرمه. بلاتك الدراري جاويتو بلاتك الدراري جاو شربوا جوز الحليب سيتو وخرجوا. وهكا جوز كنطيش لافيسيل تاعي الكل. نو با الكل كوا اللي ما تسحقهاش اللي زايده عليا كوا فوالا. يعني لافيسيل اللي زايده عليا جوني با بزوان جي با يوتيليتي. نقولو زعما توجور اون كاو نسحقو خلي نخبيوها. ولينا كيما لي فيو تاع بكري هذولا خبي ابخي ما نلقاوش حتى في وين نحطو كوا فوالا.
يساعدوك باش تكوني تقدري ديري لا كويزين تاعك فاسيل وما تهبليش روحك. دونك يفو طيشي شويه من لا فيسيل اللي ما تحقيهاش. ابخي كي نولي في لا شامبر اي تو نيكسبليكي لكم. نسكافيه هذا فلفل كحل وهاديس صندري الدواء تاعي البنات. كل يوم نشرب الدواء سي اوبليجي. هذا الدخان ديرولي بطلت كمية انا وزيع كيف ديرولي باسكو سا متشو الدخان. سكرايا نديرش هكا سي بون نحشو كوتشور. ممكن نطيش شويه لا فيسيل نطيش ونجبد هذيك اللي باسكو عندي في البيفي تاع صالون لا فيسيل دايرتها نقول كون جاوني ديزانفيتي ولا حاجه. مالوغوزمون انا ما بقيتش جاكسبت با لي زانفيتي عرفت ما نقدرش ما نقدرش بوغ لي زانفيتي صايي دو. دونك نجبد لا فيسيل هذيك اللي في الصالون نحطها لنا في لا كويزين جو لوتيليز اي سي بون. بون حنروح جو في لافي باغ تيغ اي تو سا. بون نخليك من البنات حد كلمات عليك السوار.